اهلا وسهلا بالحب جميعا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. طبعا بغيت نعطيكم واحد المعلومة البنات، راه ما سادينش هاد العواشر دابا من هذا الفيديو لقدام ان شاء الله. اهم حاجة راه حنا ما سادينش، يعني تقدر اختي ت commander في اي موديل بغيتي نصيفطوه لك، مرحبا الف مرحبا. تقدر اختي تجي المحل، مرحبا الف مرحبا. بالنسبة اللي غيسول المحل فين كنتواجدوا في الدار البيضاء في الولفه حدا جامعه الحاج فاتح. ملي كتجي حدا جامعه الحاج فاتح كتدخل اختي مع الزنقة ديال الجامع، الزنقة ديال الجامع بالضبط، كتدخلي معاه كتبان لك حسناء شوب. كما كتدخلي كتبان لك حسناء شوب. كنحلو من 10 الصباح حتى ل 5 العشية، وكنحلو من 9 وكنبقاو على حسب ال client، ال client هو الاول. من طبيعة الحال كنديروا توصيل لجميع المدن المغربيه، كنصيفطوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كلشي كنصيفطوا. اللي بغى يجي يزورنا مرحبا. موت عليكم الحب. كي دوزتوا رمضان؟ شوفوا شوفوا هذه طبعا سروال taille haute كيف كتعرفوا. الثوب هنا خيط، الثوب هذا خيط، هذا ماشي خيط ولكن ثوب ممتاز. اش من هذا مصطفى؟ شوف شوف اخويا شوف، تعطيني انت خبره تبارك الله، ما تخدمش قدامك. قطن viscose. قطن viscose، يعني القطن اللي كيتيرا. شوف مخلط القطن وال viscose. شوفوا كتجي هكا هنا 3/4، هنا كتجي 3/4 بلاستيك، ولكن شوفوا لاستيك شحال هنايا. واللي زوين فيها هو من les tailles L، من L حتى 3 XL. الثمن 150 درهم اختي، 150 درهم. كاين فيها عده الوان، مثلا كاين هاد اللون، شوفوا الحب، كاين هاد اللون. شوفوا السروال، شوف شوف، عرفتي ملي كيتلبس الحب سروال توب خيط هذا راه تخرجي بيه اختي. شوف عرفتي ملي كيتلبس السروال، ما نقولش لك اختي شنو كيوقع، طيح اكثر من نايض. شوف الحب، شوف اختي، شوف الحب كي دوزتو اختي رمضان، كي دوزتو الحمد لله، والله الحمد لله على نعمه الله. شوفوا الحب، شوفوا السروال، شوفوا اللي غيقول حكا سروال كذا ولا حكا هادي ولا هادي. شوف اختي انا كنوريك les détails. شوف الحمد لله احسن المنتوجات بارخص الاثمان. شوف ثمن ديال بنات الشحن، كلشي يلبس، اللي عنده اللي ما عندوش كلشي يتبرع، كلشي يلبس. اهم حاجة الحب يكونوا راضيين عليا. شوف اختي لا يخطيكم عليا، les tailles من L حتى 3 XL والثمن 150 درهم. طبعا الحب الموديل الثاني، شوف اختي حتى هو السروال خيط فيه من L حتى 3 XL. الخيط البنات راه كتعرفوا بزاف السيدات كيموتوا على السروال الخيط طبعا. والثوب قطن viscose كيتير. شوف حتى هي فيها زويوقه هكا وزويوقه هكا ولاستيك ما شاء الله. شوف تبارك الرحمن، فيها اختي هذا اللون و cache-fesses ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا الحب، شوفوا اختي، شوفوا الحب. كاين هاد اللون bleu pétrole يا اختي. شفتي، شوفي شوفي شوفي، امبوس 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 دبوس. شوفوا الحب، شوف اختي من L حتى 3 XL والثمن 150 درهم. عرفتي البنات امبوسو دوبوسي امبوسو دوبوسي هاد الموديل. عرفتي ال satin de soie، ملي كنقولوا satin de soie عطيني صافي. شوف عرفتي الحب هاد الثوب راه ما يمكنش. شوفوا الجويبات بالصديفات، السروال بالجويبات، عرفتي راه ما يمكنش ما يمكنش. انا كنت مصطفى ناخذ وحده قال لي خذي كاع الالوان. علاش عجباتك؟ اكيد واعرة صراحة، واعرة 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 ما شاء الله ووافيه. تعمل M حتى ال double. لا تسولني انا شحال لابسه، شوفوا لابسه فيها L. شوف L كيفاش جاتني impossible البنات، شي هادي impossible. شوف الناس ديال السادة، شوفوا الحب، شوف اختي ديالها ما يمكنش، والثمن رائع. شوفوا شوفوا ال satin de soie، شوفوا السريوي، شوفوا الموديل. صراحة هادو كناخذ بحال الموديلات اللي كنت مسافرة ولا هنايا كنبغي نتهلا في راسي. نتوما عارفين حنا السيدات نحب ان نتهلا في راسنا. شوف اختي كناخذها من فيكتوريا سيكريت، ولكن وحده في شحال، في عامين ولا عام ولا نتوما اللي الخير. شوف تاخذها بواحد 50 ولا 60 دولار. شوف impossible من ال M حتى ال double XL غتبقى لك اختي وبالكرتونه، غتاخذيها بالكرتونه. شي حاجة بغيتها لك انا، بغيتها لك انت، ماشي تديها غير cadeau. طبعا الا كان شي حد يستاهل عزيز بحال انا عندي الحباب ديالي العزاز ما يمكنش نديها لهم. كاين فيها هاد اللون اللي انا لابسه وهاد اللون وهاد اللون، من ال M حتى ال double XL بالكرتونه ديالها غتاخذيها ب 150 درهم تبرعا مني لك. طبعا الحب كيف كتشوف impossible impossible. هنا خيط، هنا. قطن viscose كيتيرا. شوف la taille البنات، taille standard، ولكن هانتوما شوفوا راه عريضه. شوف كيفاش جاتني هذه، راه لبسها بوحدها كيف، يعني هذه راه بصراحة هاد الموديل كيحماقوا عليه الحبان ديالي. فهاد اللون وفيها بالشيبي باش ما نكثرش عليكم، فيها بسروال شيبي وفيها بسروال rose وفيها بسروال موفي. شوف لا لاحظتوا، هانتوما مثلا هذه فيها الموف، فيها سروال موفي، هذه فيها الشويبي ولا ما عرفت هنا فيها، هذه فيها كذلك ال bleu marine، ولكن هذه فيها ال rose، فيها هكا، يعني فيها سروال rose، فيها خمسة الوان. شوف taille كيف قلت لكم الحب، taille standard، كتجي على هذا الشكل رائعة مبيرده، ثمن 130 درهم. طبعا الحب كيف كتشوفوا impossible possible، impossible possible. الحب راه حيت كنموت وكنحماق عليكم من اعماق اعماق الكاشوش، داكشي علاش اختي كنجيب لكم. تبرعوا تبرعوا الحب حيت كنموت عليكم. وما تنساوش واحد الحاجه، راه حتى انا كنتبرع معاكم، راه كيف كنجيب لكم كناخذ حتى انا اختي كنتبرع معاكم. واخا كيحقروا عليا خواتاتي، كيقولوا لي حسنا اختي ما تبقاش الموديل، بغيت داك الموديل اللي ما بقاش عطيني ديالك نعطيهم. وصراحة كندير هادشي كنموت على كلشي، لا يخطيكم. شوفوا الحب من la taille M حتى ال double XL، فيها هاد اللون وفيها اختي ال bleu marine. شوف عرفتي كي كتجي في اللبسه ما يمكنش. شوف فيها هاد اللون وفيها هاد اللون هو اللي كنت غادي نلبس. ساعات نوع كل موديل لبس فيه لون باش تشوفوا كاع الالوان كيفاش كتجي، يعني كاع الالوان كتجي رائعه. ثمن الحب من les tailles بعدا من ال M حتى ال double، والثمن 100 درهم، 100 درهم لك الحب، نموت عليك. وباقي ما ساليناش. طبعا الحب 3 pièces، ولكن ما ادراك ما 3 pièces. شوف موديل رائع ما تصوروش، فيه نصكم، كيجي نصكم على هذا الشكل، كيجي رائع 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 في اللبسه، ما تصوروش كيفاش كيجي. شوف les tailles فيه من ال M حتى 3 XL. شوف اختي الحزام ديالو croisé، كيجي هكا، تستافدي في ال peignoir، تستافدي في البيجامه، رائع رائع. فيه هاد اللون، ال peignoir ديالو نفس الشكل البنات، نفس الشكل اللي انا لابسه، نفس الشكل. فيه السروال وال body في هاد اللون، وكاين هاد اللون لاله مولاتي. شوف الوان رائعه، الوان رائعه. وفيه من طبيعة الحال ال peignoir في ال noir، العشاق ال noir بحالي. شوف اختي، شوف شوف اختي، من طبيعة الحال les tailles الحب من ال M حتى ال double XL. اختي مثلا جاني الصهد، اش غندير؟ حيد ال peignoir نوريكم بيجاما. صراحة ولكن رائعة رائعة رائعه، صراحة موديل رائع البنات. من ال M حتى ال double XL، ثمن 230 درهم، 4600 ريال، ثمن عند بنت الشعب ولا اروع. نتمنى لكم كل خير، كنحماق وكنموت عليكم من اعماق اعماق القشوش. اهلا يخطيكم الحب، مرحبا بكم الف مرحبا، ناس داخل الوطن واللي خارج الوطن. من طبيعة الحال غنذكركم فين حنا كنتواجدوا، في الدار البيضاء في الولفه حدا الجامع ديال الحاج فتح. كتدخلوا خواتاتي مع الزنقة ديال الجامع بالضبط، كتبان لكم مع كتدخلوا كتبان لكم حسنه شوب. بنت الشعب منكم واليكم، ما كيتزاد عليها ما كيتنقص عليها، اللي في القلب اللي في القاشوش على الفم. هادشي اللي كاين. كنحلو من 10 حتى ل5، واليوم من ورا الفطور كنحلو من 9 وكنبقاو على حسب ال client، من طبيعة الحال حتى كيسالي ال client عاد باش كنسدو 12، 1 على حسب. من طبيعة الحال كنديروا التوصيل في جميع المدن المغربية وحتى خارج المغرب. نموت عليكم انا، الله يخليكم عليا.